نبيك بكره تشيلنا للبحر. بحر؟ والله البحر كنا مريفين عليه البحر، والله لنا واجد ما مشي. وين اخر ماشي البحر؟ هذه سنين نمشوا. حاضر، خلاص، خليها الجمعة الاخرى ونوتوا رواحنا ونديروا زاد مقنطه ان شاء الله. حاضر. تي لا، هي الجمعة الاخرى، الجمعة هذه كانك انت، الجمعة الاخرى جينا مرعي. آه، مرعي، تقول داير لنا مزار هو كل جمعه جاينا. خلاص باهي، ان شاء الله تمام، ان شاء الله خير. وما نقول لك حاجة. نعم. كان في حاجة ناقصه هكي ولا هكي، طماطم ولا نيم تاع الشرموله، كلمي مراد يجيبها. لا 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 لا، كل الخير موجود ولله الحمد، بس انا عندي شرط واحد، الله يربحك وما تقول لي لا. ما شرطي؟ الزردة هذه نبي فيها ذبيحة. ذبيحة؟ ذبيحة. لا يا مسكينه. والله نبو زرادي زمان يا سالم، والله. صحيح، زرادي زمان. تعرف تي الحولي بيش انت توا؟ تعرف الحولي بيش توا؟ تي الحولي هيك كبره، تقدر الواحد يعد تقول شري وانتهي. تي ما عادش فيه حواله وما عادش فيه ذبح توا، شاليهات كلها شاليهات. يمشوا للبحر توا يعوموا في الحوض، اقسم بالله ما عادش يعوموا في البحر بكل. زرادي زمان، لكن نعرف تركينا، نعرف تركينا ما زال ما اكتشفها حد. صح هي حوالي 450 كيلو هيك من هنا، لكن مكان مقنط.